السلام عليكم، شلونكم، شلون الناس، شو اخباركم؟ وياكم عبود بلاي جيم، واليوم رجعت لكم لعبه جديدة بالقناة واللي هي لعبه بندريتا اكس والتميسه السحريه. طبعا هاي اللعبة انا من زمان احبها، بس ولا مرة لاعبها بحياتي، وهم من زمان يعني حاب اصور لها مقطع، بس شنو، اخاف يعني الناس يهجمون علي ويقولوا لي هاي تستغل بندر وتستغل ما ادري شنو. بس شفت يوتيوبريه يعني ناشرين عنها وعادي، يعني ما حد هجم عليها، فقلت عادي، ليش ما انشر اني هم هاي اللعبة واختمها، بما انه بندر انت ما مختم اللعبه، واكو هواي ناس ما شايفين النهايه، ومن ضمنهم اني. النهاية ما شايفه، يعني ما ادري شنو يصير بالضبط، وكلش متحمس حتى اعرف شنو يصير بالضبط، لان هو اخر شيء شفناه عند بندرته من قتل زعيم التميسه السحريه، واخر شيء خرج باللعبة عن طريق الغلط وزعل وطفى المقطع. فقبل بداية المقطع حط لايك واشترك بالقناه، وطبعا هدفي الجديد يا شباب 5000 مشترك، بما انه دخلنا 1000 مشترك، وخلونا نبدا. okay، طبعا هذا اول شيء المشهد المعروف، طبعا جاي منتج ببرنامج Adobe Premiere، نفس البرنامج اللي امنتج بيه، بس بندرت يمنتج بسوني فيجاس، ما يمنتج. okay، نام نام. شوف شباب التعب، والله اني اظل نص الليل امنتج. okay، دخلنا داخل احلام بندرته يا شباب. طبعا جاي يحلم حاليا، هذول ما ادري شو اسمهم، الددون دوي ما ادري شنو، باعوا نفس حتى الحركه. شنو قال؟ نخش في الجلد، نخش. دوي، والله ما ادري يعني شنو. يلا بسم الله، بلشنا شباب. okay، هي شلون اتحكم؟ اوه، باع شلون يتحكم، والله تحكم بيض. المشكلة انا ما متعود امشي بالازرار اليمين، متعود باليسار. okay، مو مشكله، هسه اتوقع هنا. okay، هذا فخ، اكو فخ يطلع من جوا القاع، تخطيته. اي هذا، يلا. اوه، هاي هنا طبعا معروفه، توقع فنط من فوقها. تعال تعال، اوه والله ما كنت ادري بيها. لا لا لا، okay okay، روح. المشكلة ما تدري يعني شو وقت وين مكان. هاي، اوه، هاي صعبة شباب، لازم نطلع على السريع. واي، اوه، ما dead. والله لعبه صعبة، ما توقعتها هيك. تحت هاي مستحيل. okay، رجعنا. ياهو، سمعت الصيحة؟ يا اخي اللعبة حلوة، بس مشكلتها شوية صعبة، او التحكم بيض، التحكم بيها شوي مقلج، ومرات تموت يعني بدون بسبب تافه. اي لا، هاي بيها فخ. wow، يا الانقاذة، شفتوا الانقاذة؟ oh my god، ايش ذا؟ هاي تاخذ وقت شباب، يا الله. okay، والله يا صوتيات رهيبة يا شباب. لا، باعون، رجعوني، ما بيها checkpoint. هاي الشباب صعبة. يا سلام يا سلام. يلا، طبعا اسف اذا صوت ال keyboard عالي، لان جاي اضغط بقوة، لان اللعبة شوي تحكمها بيها. okay، هنا لازم انتظر. اوه يا شباب، okay، بعد منها لازم وحدة، يعني هنا ماكو استعجال. oh my god، يا الاحتراف. okay، هنا هذا الاحمر، اوه والله موت. okay، هنا اشواك. هنا راح يجيني شيء اتوقع. قمصني قمصني، لا راح اخسر. اي yes، والله قمصني يا شباب. يلا لا اموت، بس لا اموت، والله اذا اموت اجر. طيب، والله صار تعليق، ردت اموت. okay، شوفوا وين وصلنا. وين اروح؟ يمين لا يسار؟ يمين لا يسار؟ يلا نروح يسار. يمين. شو هالصوت؟ ها شنو؟ لا، اوه، الحمد لله اكو checkpoint. يلا زين، على الاقل اكو checkpoint. هاي هاي، شلون اصعد يا شباب؟ يا شباب، شلون راح اصعد؟ يلا خليني اطيح نفسي. ها، من جوا. oh my god. okay، هاي الاولى النار، طبعا النيران، هاي الحريقه. okay، اخر وحده، واخيرا، يعني كلش طولت. اوه، رجعنا على هاي الجلطه. okay، هاي الاخيرة. لا، شلون؟ يا الله، رجعنا على هاي. اوه، شفتوا شلون تخطيت اثنين بنفس الوقت؟ اوه، شفتوا اثنين تخطيت. damn يا الاحتراف. هنا speed run. يلا، يوه، يلا لا يتكسر الجسر. okay، الحمد لله ما تكسر. والله هاي مكان اول مرة اشوفه. okay، حركات والمصعد. صراحة انا كلش عجبتني اللعبة. اذا عجبتكم اكتبوا لي بالتعليقات وحطوا like. يلا نكمل رحلتنا. ها شنو؟ مكان اول مرة اشوفه، بس لا اموت هنا. ياهو، رجعنا. اوه، التميسه، ها، اخذنا التميسه. انا من البداية جلد، oh my God، كاتب مبروك. مبروك، نيو دو دو دو. تبغون نخش في الجلد؟ نخش. اوه، المرحلة الثانية، يلا المرحلة الثانية شباب. ها، شكله تحت الارض يعني. اوه. سريع. اوه، والله سريع صدق، مو اي والله سريع. يا الله، هاي النيران راح تجلطني، لازم اقعد سنة بس انتظرها. اوه، والله سريع. اوه اوه، تخطيت. هي، والله غدرة، والله غدرة. هاي، oh my God شباب، هذا توتر، هذا جدا صعب. اوه، يلا يلا، نطة قبل ما يجي طبعا لازم. اوه، هاي الاشواك، يلا. هذا easy، هذا easy، بس انتبه من الاشواك، بس نط. okay، أوه. يلا، وين اروح؟ okay، الحمد لله ماكو اشواك. هي، من هنا لازم نط نط نط. والله بعيدة بعيدة يا شباب، صعبة هاي، مستحيل. والله انا ما ادري شلون يعني بندر توصل الى الملك التميس. والله اللعبة جدا مستفزة صراحة. okay، وصلنا لهذا المكان، نسيت شنو هاي بي اكوز يا. اوه، وصلنا وصلنا، الله يستر. يلا، بسم الله بسم الله، يا رب يا رب. يو، بعيدة بعيدة يا هو، والله بعيدة يا اخي، ماكو هيج، ماكو ماكو ياك. والله حتى بديت اقلج، ما جاي اعرف احكي. يلا، بسم الله بسم الله. يو، yes، لا اموت لا اموت لا اموت بس. لا شباب، هاي شلون راح اعديها؟ اوه، عديها، والله احتراف احتراف. عدي هاي. اوه اوه، الحمد لله الحمد لله، ما متت. هاي هاي هاي، شو اسوي؟ ملكة تميس بهالسرعة. ملك التميس. انا اجرع. نخش في اتحداك. الجلد. يا هاي والله بالغلط. يلا، بسم الله، يا يو، اي خلي لازم يضرب هنا. هاي راحت الغدرة. ها، هناك هناك، تعال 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 يا ورع. هاي كل ما اريده يضرب بمكان. هاي، يلا اضرب. والله والله كذب، اي تدمج. يلا تعال اضرب هنا، يلا اضرب. تدمج تدمج. يلا، ان شاء الله من اول محاولة. okay، لا والله والله مستفزة هالاشواك. man هم ديت مين. اي هاي، ما لحقت حتى اقمز. تعال تعال، اي، الهطف الهطف. هاي وينها؟ تعال تعال هنا، اضرب يا اخي. ايش من تضرب يا اخي؟ اضربني، اضرب اضرب. الهطف الهطف. يلا يلا يلا، ما ضل شي ما ضل شي. هاي، اي، اضربها. اوه يا شباب، ما ضل شي. يا، وين اروح؟ يا والله غش. اي الهطف، يلا اضرب اضرب. يو، والله شردت، ما لحق. يا حبيبي، يضرب قبل ما اجي انا، ما ادري شلون. ياهو، والله اللعبة بدأت تستفزني جدا. هاي والله قامز اني، والله باع، والله قامز والله. هاي ما ادري شلون متت، والله حرام. هاي اضرب هناك. اوه، okay، هي خلصت اصلا. تعال شوف وين سحبني الاخر، راحت. هاي سوقها علي انت. oh my God، يسوقها علي هذا. اي اضرب هنا. يو يا شباب، والله ما اكو شيء غلط، اكو شيء غلط. شوفوا وين بس انتقل يضرب على طول. يو، والله دمه نص صار، الله يقطع ابو الاشواك. okay شباب، المحاولة الاخيرة، لان انا تعبت تعبت يا اخي. والله لعبة كل امها جلتشات يا اخي. اي، لحظة شباب، هاي المحاولة الاخيرة. لحظة، لا تستعجل يا اخي. يا اخي شو اسوي؟ ما ادري. اي، تعال اضرب هنا، تعال اضرب هنا، اشرد. هاي ما جت تبي. اي اضرب اضرب. okay، nice. Nice. لا والله ما اكمل. Okay شباب، وصلنا نهاية الفيديو. طبعا اعتذر، صار لي هواي اصور. ف okay شباب، وصلنا نهاية الفيديو، اتمنى عجبكم. لا تنسون تحطوا like وتشتركون بالقناة اذا ما كنتم مشتركين، ومع السلامة. ਮੈਂ ਦੇਖਾਂ ਤੇਰੀ।